السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من إدلب العز، من مدينة جسر الشغور، حبيت أطل عليكم اليوم بموديل جديد وتصنيع جديد. طبعا قبل ما نحكي بهذا الموضوع بحب أترحم على شهدائنا، على شهداء الجيش السوري، شهداء الأمن العام في سوريا، وبحب أقول لهم الله يرحمهم والله يصبر أهلهم. طبعا اليوم حبيت أحكي بموضوع هو موضوع صناعي، موضوع صناعي بحت، اشتغلت عليه لفترة والحمد لله رب العالمين طلعت فيه بنتيجة. فهذا الموضوع رح نختصر فيه ونحكي، هو عبارة عن برج صناعي. هذا التصنيع عبارة عن برج صناعي بيتركب على ظهر السيارة أو ظهر البيك أب أو أي سيارة تانية. طبعا هو عبارة عن برج صناعي عسكري بامتياز. هذا البرج فيه له ميزات حلوة كتير كتير وفيه له فاعلية أكتر، بس الأحلى من هيك هو الفكرة، فكرة إنه هالبرج يكون متواجد على ظهر السيارة وفي له أعمال تاني أو أعمال قتالية. طبعا العسكريين اللي بيعرفوا هذا الموضوع. فحبيت صنع هذا التصميم من قلب مدينة جسر الشغور اللي هي مدينتي واللي هي غالية على قلبي. طبعا هذا الموديل هو موديل عملي وفعال، تعبت عليه كتير واشتغلت عليه. هلا رح نشوف عمل هذا البرج كيف بيشتغل معنا وكيف هي الميزات اللي خرج نشتغل فيها هذا البرج. شوي تاني رح نشوف هذا الموديل، ولكن هلا مبدئيا بحب لكم انه هذا التصنيع هو الاول في سوريا، الاول بسوريا من حيث النوعي والفاعلي والفكرة. انا بحب اهدي هذا الموديل لسيادة الرئيس احمد الشرع ولجهاز الامن العام في سوريا بشكل خاص. بحب اهديه باسمي وباسم مدينتي جسر الشغور اللي هني اهلي، وبحب لكم انه هذا الموديل هو انا عملته لإلكم، وان شاء الله بتستفادوا منه بالايام الجاي. واكيد اخواتنا العسكريين بيعرفوا فعالية هذا التصميم وقت اللي راح يشوفوا طريقة عمله. طبعا بعض مميزات عملية الإطلاق بالبرج، التابلو على الشكل التالي، في له عدة فأسات، كل فأسة لها شغل. طبعا هاي الفأسة مثل هاي الفأسة اللي هي طريقة تحكم البرج للأعلى، مثل ما شايف بيعلى البرج لفوق وللأسفل بينزل البرج لتحت. في عندنا عملية الإطلاق كان رشا أو دراكا. هلا رح نرمي ونفرجيك عملية الإطلاق. تكبس على هذا الزر، ما شاء الله مدفع. هذا العملية يعني فينك ترمي فيها دراكا وفينك ترمي فيها رشا. طبعا هون في ميزات ثانية، اكيد هدول لهم شغلات ثانية بنحكي فيها بالايام الجاي. هذا التصنيع هو تصنيع خاص بمدينة جسر الشغور، ثروت ابو احمد المعروف كلكم بتعرفوه بمجال السيارات. طبعا هذا التصنيع هو التصنيع الاول في سوريا، برج صناعي بامتياز، صناعة مدينة جسر الشغور. ولعيونك يا سيادة الرئيس أحمد الشرع، وأحلى أبراج وأحلى صناعة سورية.